راس السنة يا أميرة قلبي بالمنزل مع اخواتي بال house. بفكر اطلع احضر محمد اسكندر. تسلم لي عينيك. منا مبسوطين. سهران تلافي، خلوا حدا يسهر، ما العالم ميتة من الجوع بدهم يسهروها. منا مبسوطين. بضل بالبيت، ما في دحر. تسلم لي عينيك. والله بالبيت. اكيد بالبيت. اكيد بالبيت. والله بصور عند المرة، يعني في عند غيمة عند مرة، يعني حبيبنا نسهر. منا مبسوطين. يلا جاوبك على السؤال صعب، انطريني قبل بنهار من راس السنة. إذا ما في money ما بدك تسهري. بنام. والشغل ما في، وشعب كله كذاب. بس مالا راس ارجيله ونص كيلو مخلوط، هيدي هي سهرتنا. At home. طبول وكل شيء. بالمطعم. تركيا والله، لانه هون ما في سهر بقى. منا مبسوطين. عندنا مثل free apartment ورايحين كل الشباب وصبايا يعني هونيك. كل ونامي. وينعاد على الجميع.